ملا شوكولاتة وملا هي بنة عالمية. اللي مازال ما جربش التراند نتاع شوكولاتة دبي جربوا، راهو يهبل بالبنه. البارح جربت معاكم الشوكولاتة بالبوفريوة، واليوم عملتها بالفستق والكنافه. ما نحكي لكم شو برا، نخليكم تتبعوا الفيديو. خديت الكنافه فضلت لي من رمضان، حطيت معها شوية زبدة وحمرتها، ذوبت الشوكولاتة chocolat blanc chocolat noir، وتعديت رحيت الفستق لين ولت عندي pâte. عندي الغطا نتاع حك على شكل قلب نتاع شوكولاتة، دهنته شوية بال poudre d'or alimentaire، وعملت زينة بال chocolat blanc، وزدت colorant اخضر، ونصب الشوكولاتة اللي ذوبتها. لازمنا نغلفوا الجوانب بالكدا وندخلوه للفريجدير باش الشوكولاتة تشد روحها. نتعدى نحضر ال farce. الكمية راهي بالعين، حطيت مغرفتين كنافه، مغرفه pâte نتاع ال pistache، مغرفتين فستق مهروش، ونزيدهم الشوكولاتة اللي ذوبناها، ونزيدهم ال crème liquide باش تجينا ال farce طرية. خرجت les moules من الفريجيدير، تنجموا تستعملوا اي moule عندكم يكون صغير. حطيت فيه ال farce، استويتهم بالكدا، ومن بعد حطيت عليهم الشوكولاتة الذايبه. نغطيهم بالكدا بالشوكولاته وندخلهم مرة اخرى للفريجيدير. من بعد رايجين من زمان نخرجهم من الفريجيدير ونديموا ليهم وشوفوا لي هاك البنه. تراند ناجح 100%، جربوه واعطوني رايكم في les commentaires، وصحة وبشفا ليكم.